صوتية عليه، وساعات الأمر بيتطلب إن إحنا نعمل فحص مجهري بالإبرة عشان نتأكد إذا كانت دي ورم عظمة خد ولا ورم غدد لعابية. طيب السؤال الثالث والأخير معانا في حلقة النهاردة: إيه يا ترى يا دكتور سبب انتفاخ الوش في الصبح؟ واحد يقول لك كل ما أجي أصحى الصبح ألاقي وشي مورم، مش عارف إيه السبب. أول ما أصحى الصبح بس ليه مجموعة أسباب، تعالوا ناخدها واحدة واحدة. أول حاجة عندي ممكن يكون بسبب الغبار، هي حساسية الأول، بس حساسية عايزين ناخد إيه أسبابها وإيه أنواعها. حساسية من الغبار نفسه، شوية تراب في الهواء كده أنت ما استحملهمش وأنت نايم، تقوم تلاقي خد وشك مورم. دي حاجة. الحاجة التانية وبر الحيوانات ساعات، وبر قطط، وبر كلاب، وبر مش عارف أي حيوانات عادية قدامك، ده برضو كله بيعمل لك ورم من الوش. طب إيه تاني ممكن برضو؟ قلنا الوبر، وقلنا البتاع ده، الوبر اللهم صل على النبي، وقلنا الغبار. تالت حاجة بعد كده عندي اللي هي